السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ معكم الزوج ديال لاميا بيوتي. اليوم انا اللي غنطيب لكم، غندير لكم سبيسياليتي ديال الحوت اللي هي كنستعملوا فيها الاومار. هو من لا فامي ديال لونغوست، ولكن سي با ان لونغوست. لا بلوبار ديالكم راه يكونوا عارفين بالاومار. وهنا عندنا اش كيقولوا ليه ديجا، كنقولوا ليه لسبادون. هو واحد الحوته اللي دايره بحال الروكان، وعندها واحد السيف كرانيال في الراس ديالها، وكيقولوا عليها كو الي رابيد على ليوبار. بون، اللي علينا حنا دابا غادي نبداو نفصلو الاومار ديالنا. غادي نبداو نحيدو لي بغا، هما الاولين. خصنا واحد الشنويه تكون نظيفه بيان سور. جوج ديال الاولى. عندك مسكينه باقا كتحرك. دونك ناخذ شويه اخرى. هادو نستعملوهم من بعد. علاش كتستعمل هادو الله يخليك؟ هادو غادي نسلقوهم، و في هاد الداخل ديال لا كاراباس ديالهم ولا لا كاركاس ديالهم عامرين بالحم. دونك اش كنديرو؟ كنحاولو دابا نحيدو نفصلوه. دونك كيفاش كنفصلو؟ كنخشيو الموس من هاد الكوتي. هاد التقطيعه ديالو راه خص تكون شي شويه سبيسيال، يعني خاصك تكون عارف ليه. اكزاكتومون. دونك ماشي اي واحد يقدر يقطعوا بحال هكا. دونك بالنسبه لكم نتوما لا جاب الله ما عرفتوش، ولا بالاحسن يقطعوا لكم داك الشخص اللي خديتو عنده. حيت الراس هو فاش كيكون فيه هو لي زانتيستان ديالو والمعده والقلب، كيكون عنده كلشي في الراس. نفس على هاد لي زانفو هادو كما كتشوفوا معايا كنحتفظوا بهادي. الي ريش اون بروتيين. تري ريش اون بروتيين اون بلان فيتامين. شحال من حاجه كما كتشوفوا هنا كيكون دوك الاحشاء ديالو. دونك هادي سي بون غتلح هاد الراس. هذا الراس غيتلح لونغوست شي غير هنا. دونك غادي نحلوه. داكوغ. نحلوه بالطريقه هادي، وفيغ تري اتونسيون حيت هادو راه كيجرحوا. هاد لي زيكاي ديالو راه قاصحين واخا هكا. سي بيان. كنحلوه تيولي لنا بحال هكا ديفيزي اون دو. هاد كنخشيو الموس، كنحاولو نفصلو بحال الا كنفصلو الحولي ولا شي حاجه. داكوغ. كنحيدو اللحم. انا هاد لي زيكاي هادو بعدا كندوزو الشي الخرطيه. دونك خصو غير بتيت براتيك وصافي، ني لا فورس ني حتى شي حاجه، غير براتيك. كيخصكش تجيب الجهد ولا شي حاجه، خصك غير فوالا. كتبدا تطرطق ليه دوك العظيمات. اكزاكتومون. يفو فيغ اتونسيون حيت راه خاصح. غير كنحلو نشدو هذا، شدو لطفو كوتي. دونك دابا جو بونس غادي تحيد فاسيلمون. اكزاكتومون، بعد غيتحيد لينا فاسيلمون. دونك سي بون نستمروا بهذه الطريقه هذه حتى غادي نجبدوه هكا غير بشويه باش تحاولوا ما تضربوش اللحيمات. ني تضربوا يديكم فوق تري اتونسيون. داكوغ. دونك سي بون هذه هي الطريقه. نرجعو معاكم من بعد ما خرجنا الاومار ديالنا.
احنا نقيناه. دونك غادي نحطوه دون ان بول ولا دون اون اسيت ولا شي حاجه، عندكم الاختيار. بي غناخدو شي شويه جوست اون بتيت بانسي ديال ديال البزار. درتي شويه درتي شويه بانسي بانسي هو غير داكوغ. عرفتي كيفاه غناخدو شويه ديال مليحه تو بتي بو. و ايفيدامون غير خصكم الحامض، زعما ما غاديش نستعمل الحامض، غنستعمل ان جو دو سيترون اللي هو الخل ديال السيترون. سي بون. دونك ناخدو لا كويير ديالنا اون لا ايفيدامون او كونتيني سي بون. هادوما لي زانغريديون اللي غادير ميلونجي، حيت هو ما بغيتش نهرس ليه لوكو ديالو داكوغ. بالبزار والكمون وداكشي، حيت عنده واحد لوكو اكسبسيونيل زعما خصك توقي هكا. مي باغ كونطخ هذا ديال ليسبادون راه غادي نديرو ليه الطريه اللي هي سبيسيال ديال الحوت، انا غادي نشاركها معاكم بيان سور. دونك سي بون. والمرحله الثانيه شنو هي؟ المرحله الثانيه هي على حسب كل واحد كيفاش كيطيب الاوماك اللي كيشويه في كيحل كاغاباس ديالو كيشويه فيه النشا، دونك ما كيخرجوش، دونك غير كيقسمها على جوج وكيديفيزيها وكيبقى الاوماك ولا لونغوست كتشوف بحال هكا. مي انا جو بريفير انني كنخويها كامله باش كنحيد هادوك الاحشاء ديالها اللي حيت كيكونوا بعض دي تروك عندها في الدار كو جو ديتيست. دونك كيفاه حنا غادي نحلوها بحال هكا. غير البزار هذاك اللي ميرسي. ونسدوها بهاد الطريقه. نسروها. علاش زعما اختاريتي دير بابي الومنيوم؟ بابي الومنيوم باش ما تطيحش في الشوايه وكتبقى ديك السخونيه ديالها، حيت الالومنيوم كيسخن دونك كيطيبها مزيان. مي راه ماشي صحي ماشي صحي، لا دخل الميكرووند مع لي زوند ديال الميكرووند وي. ما تقدري طيبي فيه في الشوايه، علاش تقدري طيبي فيه. دونك هذه هي الطريقه. هي الطريقه ديال الاومار. من بعد غادي نرجع معكم في لا بريزونطاسيون البنات ديالها. هذا اللي درنا راه الاومار، هذا راه ماشي لونغوس، غير باش تعرفوا هذا الاومار نوع من اش. لونغوست هو من الفصيله ديال لونغوست. داكوغ. دونك راه ماشي لونغوس، غير باش تعرفوا. دونك نقولوا لي صفار. دونك كما سالينا الاومار ديالنا غادي ندوزو للسبادا. غادي نحتاجو كمون، بزار، تحميره، جو سيترون، ملحه و بيان سور الصودا، شويه ديال الربيع، جوج طوماط. دونك اون كومونس غادي ناخدو جوج طوماط ديالنا غنحكوهم. قلب الحكايه. سي كوم سا بلا سي با غراف. لا سي كوم سا غير بلاصه نحرشو. وي. وقت كندوزو كنديرو كنحكو. دونك سي بون. ناخدو الربيع ناخدو الكمون ناخدو شوية البزار بيان سور التحميرة كناخدو السوجة
الحوت مع الصوجا سي كيك شوز ديكسيبسيونيل الصراحه. جو سيترون اللي ما عندوش يقدر يدير الحامض. بيان سور من حتى هي ماشي ضروريه بيسك درنا السيترون الصوجا، مي بون بغيت غير نزيد منها شي شويه. سي بون كنبداو بالتخلاط. دونك غنخليو في هاد لا ماريناد هادي ديالو بوندون شحال؟ واحد دو بريفيرونس تخلي واحد ساعتين 3 مكانه ولا 1 هور. بالنسبه دابا اللي مي بغى يخلي ماشي الليله مشكل. كامله سي مزيانه. بوسيبل حتى في الثلاجه نخلي داكوغ. التمارين مزيان، ما حتى يشرب داك الحامض ويشرب ديك السوجه راه ما حتى احسن. داكوغ البنات، المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا هادي لا ماريناد. غادي نخلو هذا هكا يتشرب هذيك لا ماريناد ديالو واحد تقريبا 2 زور هكاك. من بعد غادي اكيد غادي نديروهم يتشواو فوق من الشوايه. ما بغيناش نقليوهم، ما بغيناش هكا ندوزوهم في قله شي حيت هادو حاجه. غادي يكونوا عباره عن بغوشات كيكونوا قطبان. دونك سي بون. بريفيرونس ديالهم الشوايه. وي بيان سور. وبالنسبه حتى داك الاومار تا هو غادي بالبابي الومنيوم ديالو غنديرو فوق من الشوايه. دونك هادشي اللي كاين. اون فوا غادي نشووهم غادي نرجع معكم باش نوريكم الريزولطا فينال. انا رجعت معكم كيف ما كتشوفوا. هانتوما هاد النجال هذا درتو في هاد لا ماريناد هادي اللي درت فيها الدقيق، 2 معالق كبار ديال الدقيق، قبيصه د الملح، البزار، التحميره، شويه ديال القزبر ومعدنوس والماء هكا باش نجمع حتى كتولي ليا اون كريم. من بعد درت فيها هاد النجال هذا. دونك هذا سي ابار. بالنسبه لهنا درت هكا شليضه ديال مطيشه وبصله هكا باش نرافقها مع الحوت. بالنسبه لهنا البنات بغيت نوريكم هاد لاصوص هذه اللي غادي ندير. كيف ما كتشوفوا درت فيها البصله، درت لي كورنيشون تما مقطعين صغار، والبصله حتى تحاولوا تقطعوها صغيره. هنايا قزبر ومعدنوس، واكيد غادي ندير المايونيز. هاد لاصوص هذه البنات انا كنرافقها هكا مع الحوت، كتواتى كتجي زوينه بزاف. دونك بحال هكا غنخفوها مازال بشويه ديال الحليب. هما البنات كما قلت لكم غنخفوها بالحليب. هكا حتى تبان لينا لا تيكستور اللي حنا باغيين. دونك بهذا الشكل هذا. هاد لاصوص هذه البنات كتجي زوينه بزاف، ننصحكم بها هكا ترافقوها مع الحوت. اكيد هي كتواتى اكثر مع الحوت. دونك سي بون بهاد الطريقه هذه. وهكا لاصوص ديالنا كتكون واجده. يخليها هكا ممكن. بالنسبه اللي بغى يزيد ليها هاد لاصوص هذه انا غنزيد لها هاد لاصوص هذه ديال 4 فروماج حتى هي كتواتى مزيان معاها. دونك غنزيدها لها، غنزيد لها هكا واحد 2 معالق صغار. هانتوما البنات بالنسبه اللي باغيها ها هي كيفاش دايره لاصوص ديال 4 فروماج زوينه، فيها لا كريم او ماسكاربون. دونك هكا سي بون. هانتوما كتعقدها شي شويه كتجي بهذا الشكل وبصحه والراحه. دونك كما سالينا وقدينا لي بروشيت ديالنا كما كتشوفوا هانتوما لي بروشيت ils sont bien marinés في ديك لاصوص اللي كنا درناها في الاول. دابا كنخليهم يطيبوا على راحتهم. وهنا كاين ديك الاومار ديالنا. دونك انا غادي نحاول نقلب لا سباتول. الا كانت عندكم هاد ديال الحديد فوميو ديروا شي حاجه هذا. داكوغ شويه سي بيان. نخليوه هيطيب. دونك نرجعو معكم من بعد ما يطيبوا لي بروشيت ديالنا. لي بروشيت كون لي سبالون كما ديكلاريتها ديجا في الاول. وما كرهناكمش تكونوا معنا، كنت جمعنا كاملين من هاد الاكله، ولكن سي فريمون دوماج
ديروا بحال قلتو بسم الله وكليتو معاهم. داكوغ. ابيانتو.